لا تعتمد على نفسك في شيء، لا في قوة ولا في مال ولا في جاه ولا في سلطان ولا في شيء. أحل الأمر دائما إلى الله تبارك وتعالى، أحل الأمر في ذلك إلى الله تبارك وتعالى، وقل اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. والله وبالله وتالله من يقول هذه الكلمات وهي مجربة، من يقول هذه الكلمات والله سيفتح عليه. لو كان عندك محاضرة، لو كان عندك صلاة بالناس، لو كان عندك أي أمر تهتم له